الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نسمع هذه الأيام ضجة حول صفقة القرن الفاضحة المخزية الذليلة. هذه الصفقة التي كانت تتم بين الصهاينة العرب وبين الصهاينة اليهود وبين الصهاينة الأمريكيين. منذ سنوات كان هنالك أناس أشباه رجال، أناس مفضوحون محقورون، كانوا يقومون بهذه الصفقة وراء الستار أولا، ثم انكشفوا وافتضحوا وخرجوا وخلعوا ملابسهم، فعرفوا في العالم الإسلامي كله وفي الشعوب الإسلامية كلها بأن هؤلاء هم الصهاينة العرب القتلة السفلة المجرمون الذين قتلوا مئات الآلاف في سوريا وفي العراق وقبل ذلك في أفغانستان، وقتلوهم في اليمن، وقتلوهم في ليبيا وفي الجزائر، وآووا على أرض الجزيرة العربية الطغاة الطغام الحكام المجرمين. هكذا عرف هؤلاء الأمراء، هؤلاء الخونة، عرفوا بهذه الصفقات. قامت حكومتهم تحت هذه الصفقات مع الإنجليز أولا، ثم مع الأمريكان ثانيا، ثم لم يبقى عليهم أي ستار حتى افتضحوا وانكشفوا وتعروا. عندما أتموا هذه الصفقة مع نتنياهو كانوا يعقدون مثل هذه الصفقات مع الحكام الإسرائيليين من أول يوم قامت فيه إسرائيل، وقامت لا شك بجهود الأمريكان والبريطانيين والأوروبيين بصورة عامة، وبالجامعة العربية التي لم تدع المسلمين ليخوضوا المعارك ضد الصهاينة، بل كانت الجامعة العربية هي المانعة، هي الحائلة، هي الماكرة التي وقفت دون أي معركة ضد اليهود ضد الصهاينة. فهؤلاء العرب الجاهليون، هؤلاء الأعراب، هؤلاء الذين هم أشد كفرا ونفاقا كما يصفهم كتاب الله تبارك وتعالى، هؤلاء هم الذين وراء كل هذا الفساد، وراء كل هذه المؤامرات والخيانات، وهم عقدوا صفقة القرن وأتموها، وأعلن رئيسهم وسيدهم ورأسهم وكبيرهم ترامب هذه الصفقة قبل أيام قليلة، قبل 3 أيام أعلنت هذه الصفقة وأنها تمت. ولا شك أن هذه الصفقة إنما هي لأجل طرد الفلسطينيين من أراضهم، ما بقيت من أراضيهم، ما بقيت من بقاعهم يطردون عنها، كما طرد المسلمون من سوريا ومن العراق ومن الأراضي الأخرى، وكما أودعوا السجون في مصر وفي المملكة السعودية وفي الإمارات. لا شك أن هنالك جنايات كبيرة وجرائم فاضحة، وهي ليست معدودة على الأصابع، هي كثيرة جدا لا تعد. هذه الجرائم استمرت حتى عقدوا هذه الصفقة للتخلي عن المسجد الأقصى. لم يصرحوا بذلك، ولكن عندما تخلوا عن مدينة القدس الطيبة المباركة والعزيزة على المسلمين جميعا في الشعوب الإسلامية كلها، عندما تخلوا عن مدينة القدس حيث أقيمت السفارة الأمريكية وستقام السفارات الأخرى، ولعل هذه الدول العربية المنافقة ستقيم سفاراتها مع أمريكا وتحت إشراف الإسرائيليين، تحت إشراف نتنياهو، فقد أصبحوا معروفين بتصهينهم
أصبحوا معروفين بفضائحهم. عرف كل شاب، كل طفل، كل شيخ، كل امرأة في الجزيرة العربية وفي غيرها من البلدان الإسلامية كلها، عرفوهم أنهم مفضوحون مكشوفون متعرون. عرفوهم بأنهم مع نتنياهو ليسوا مع المسلمين، ليسوا مع الأمة الإسلامية، ليسوا مع الحق. هؤلاء واقفون مع الباطل. وأنا أشكو في شبه القارة الهندية، وأريد أن أرفع هذه الشكوى إلى العالم الإسلامي كله، أن العلماء والمشايخ الرسميين التقليديين المعروفين في الناس بديانتهم وبتقواهم وبكذا وكذا، هؤلاء هم على رأس أولئك العملاء الذين يعملون لآل سعود ويعملون لآل نهيان ويعملون ضد الرئيس الغيور صاحب الحمية، يعملون ضد أردوغان. هؤلاء أعداء العلماء الحقيقيين، وكل من خرج عليهم وتكلم ببنت شفة ضد مؤامراتهم أدخلوه في السجن. سلمان العودة في السجن، وسفر الحوالي في السجن، وكم من العلماء والمشايخ حتى من أئمة الحرمين في السجن. ونجد العلماء والمشايخ التقليديين الرسميين العملاء للحكومات الحقيرين إنما يقفون مع هذه الحكومات، يؤيدونها على الأقل بسكوتهم المخزي المرفوض الحقير، يؤيدون هذه الحكومات الظالمة. ولا شك أن من يؤيد الظالم في مكان يسلط الله عليه ظالما في مكان آخر. فعندما يشكون ظلم دولتهم لا يحق لهم ذلك، لأن هذه ازدواجية وسنوية في المعاملة. فهم يقفون مع الظلمة في البلدان العربية وفي الجزيرة العربية، ويرفعون الشكاوى ضد الظلمة في بلدهم مثلا. هذا لا يقبل عند الله، لا يقبل عند الرسول، لا يقبل عند الملائكة، لا يقبل في الشريعة الإسلامية. فمهما تكايدوا ومهما تآمروا ومهما تحايلوا لا تنفع حيلهم ومؤامراتهم هذه عند الله تبارك وتعالى. والله عز وجل إنما ينجي أولئك الذين ينهون عن السوء والظلم والطغيان. أما الذين يسكتون كالخرس عن الحق فإن الله تبارك وتعالى سيأخذهم بالبطش الشديد. وأنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذ الذين ظلموا بعذاب بئيس. فالذين ظلموا يؤخذون، والذين وقفوا مع الظالمين يؤخذون. قال تعالى: ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. فالذين يركنون إلى الظلمة يؤيدونهم، يحضرون مؤتمراتهم وندواتهم ويأخذون الفلوس منهم. هؤلاء متحايلون على الله، فليحذروا يوم السبت، وليحذروا عذاب السبت، وليحذروا مسخ اليهود قردة خاسئين. فأريد أن أرفع هذا الصوت وأنادي بهذا النداء، وأن أرفع شكواي إلى الشعوب الإسلامية كلها ألا تثق بهؤلاء العلماء العملاء وبهؤلاء المشايخ المتصهينين. لا يثقوا بهم إطلاقا، ولا يأخذوا منهم كلمة، يرفضوهم رفضا باتا، سواء كانوا قضاة أو كانوا مفتين أو كانوا مشايخ أو كانوا علماء. كل من يقف مع هؤلاء العملاء لإسرائيل لا يؤخذ من قوله ولا يقبل أن يكون هو قائد المسلمين أو شيخ المسلمين. كلا وكلا. وأكتفي بهذه الكلمة في هذه المناسبة. وكانت لي أحاديث حول هذا الموضوع منذ سنوات، تكلمت مرات ورفعت صوتي في مختلف المناسبات. وبعدما سمعت أن هذه الصفقة قد تمت وأعلنت وأنها رفضت عن طريق الفلسطينيين، ولكنها بالعلن وفق عليها
من السعوديين بل من آل سعود وآل نهيان. عندما سمعت بذلك قلت إنا لله وإنا إليه راجعون، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير.